غايب تعالى بعدنا استحالة، يا مخلوق عشاني يا أجمل ملاك. غايب تعالى بعدنا استحالة، يا مخلوق عشاني يا أجمل ملاك. وترجع ليالينا القديم، يرجع يا حبيبي هواك، ننسى الليالي الحزينة، ده قدري ونصيبي معاك. ترجع ليالينا القديمة، يرجع يا حبيبي هواك، ننسى الليالي الحزينة، ده قدري ونصيبي معاك. يا غايب تعالى بعدنا استحالة، يا مخلوق عشاني يا أجمل ملاك. يا غايب تعالى بعدنا استحالة، يا مخلوق عشاني يا أجمل ملاك. قابلتك قصادي ولقيت عينيا بتسأل عليك، كأنك ما غبتش سنين، كأني ما عشتش حزين. حضنتك وكل حنين، وطرنا يا روحي سماء. يا غايب تعالى بعدنا استحالة، يا مخلوق عشاني يا أجمل ملاك. يا غايب تعالى بعدنا استحالة، يا مخلوق عشاني يا أجمل ملاك. لقينا الزمان اللي راح، نسينا وناسي الجراح. قابلتك وجوه العيون هوايا وشوق الحنون، ده حبك لا يمكن يهون لو الدنيا هانت معاك. يا غايب تعالى بعدنا استحالة، يا مخلوق عشاني يا أجمل
yourself. Can't you see this wonder spread in front of you? The clouds floating by, the sky so clear and blue. Planets in their orbits, the moon and the sun, such perfect harmony. Let's start questioning ourselves. Isn't this proof enough for us? Or are we so blind to push it all aside? No, we just have to open our eyes, our hearts and minds. If we just look right, we'll see the signs. We can't keep hiding from the truth and let it take us by surprise. Protect us in the best way, guide us every single day, keep us close to you until the end of time. Soko Kristani, Kristani, khidmatan bawah kelantan suami golongan teman, bukti gunakan bawah Kristani dunia, Anang
Ya
إلى خاطر سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه الكرام شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Khususan Syekh Jamaluddin Ibnu Malik Al-Andalusi. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. مستفعلون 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 مستفعلون. قال محمد هو مالكي أحمد رب الله خير مالكي مصليا على النبي المصطفى وآله المستكملين الشرفا وأستعين الله في ألفية مقاصد النحوي بها محوية تقرب الأقصى بلفظ الموجز وتبسط البذل بوعد المنجز وتقتضي رضا بغير سخط فائقة ألفية بموتي وهو بسبك حائز تفضيلا مستوجب ثنائي الجميلا والله يمضي بهبة وفرار وله في درجة الآخرة. مستفعل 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 مستفعل. كلامنا لفظ مفيد كالسكين واسم وفيل ثم حرف كلمة والقول أم وكلمة بها كلام قد يؤم بالجر والتنوين والندى وأل ومسند للاسم تمييز الحصل بالتفاءل وأتت ويفعلي ونوني سواهما الحرف كهل في ولم في المضارع يلم كيشم ورفع ونسب جلال ربا الاسم وفيل أولى الأبا والاسم قد خصيص بالجري كما قد خصيص باللغة أن تجمع وارفع بضم وانصب الفتح المجهول كسر الله عبده يسر والاسم بتسكين وغير مذكر ينوبونه جاءه بني أمين وارفع بون منصبا بالالف واجر بأئمة من الأسماء من دكاد إنسوبة أبانا والفرح حيث منه بانا أب أخ أم كتكوان ونسب وفي أب مدلي ينظروا وقصروها من أسهين أشروا وشردوا تلرب أي تمنى للياك جاءوا بكتتها بالألف ارفع المسنى وكلا إلى من مطهر متفل سرا كلتا كاتا كساني وسنتاني كمني وابنتني يدياني وقالوا كل في جميع الألف جرنا نسبة وظلم والبابي والمجد وسبي سالما جميع أمير ومنبي والشفيدين وبيشرونا وغفور وأهلنا أولو وعالمون عليون وأرضنا شرسنون وأبابوه وبالله
جريد الباب وإنكم يطرد ونون مدين ومبين تخفف توا قلم بكسر ونون ما سني والمحاكم بأكسر سمرو فتبي وما بيتا وعارف النجوم أيسر بالجر وبنجم كذا أولى ولد من كأدري أدري دين مبين وجرى بالفتح ما لا ينصر ما لم يوتق يقدر وجعلنا بها فلنونا ربنا تتنا وتسلونا وأخذتها للجزم ونسيس ما قرمتون لترم مدما وسامي مطلب من الأسماء ما كان مصطفى ونلقي مكرما فالأول لرب في قدر جامعه ولد قسم سرى وأساني من قسونا نسبه دوار ورب يمكتين الجار وأيوب الآخر منه أليم أول يمكتون على نفسي فالأليف الرقي والجسم وأنتي نسبه قيد يرمي ورفع بمن وجز ما سالساه لكم منزما نكيرة قبيل المؤثرة وفي المقيامة قدبيرة وغيره معرفة لهم مدي فإذ ومن الغلام ولدي فمالين وفتح حضوري كأنت وسم بضميري ودودي صلم من قلب تجاوى ليالي نكير أبدا كاليالي والكبير من أقرب ولي وسمسلي ومراب وكل مطمئن بدايتي ولد مجرى ولد منسي للربي ونسل جل صلاة قاربين فإننا نلنا وعليكم ولوهن لما وقع وغري ومولما ومن ضمير ربي ويستاتر فقل ومن الضمير تنجر وجردي قائما بسلعانه وأرض والقرون تنجر وجردي صبي بسلج إلى إيايا وتقل نسل إلى وفدي الرجل المسل إذا تعد يجل المسل واصل أمير سلاسله وما أشبه بكتور الخلما هذا كافل تني وإصالا وتنوير تلقي بصالا وقضي برقص بتصالي وقضي ومثل من بصالي وبدي حد المسل الأسا وقضي وبدي واسكا وقال يا نسيم عمل التزيم نريد المرج والقيم وليتني بشا ولكن أدرى ومن على يكون خيرا في الباقية يدرى وقضى مني وعني بدون السلفا وكلا دنيا دنيا في قدري وقد في اسم يعين مسلم لك وعلم وجبر مكرك وقران وعدد ملائكي وشكر من غيرة وصدي واسمن آتاك يدرى وآخر ليس وصيبا وإياكم مبدين وعدين حتما وإلى أدبير الرقيم ومنه من كل قبل وآتا ودرسان الشعور وجمعة وما بمسروك بعد إذن غير من رمور وشاء برحمة الجزء فقاءت شمس بكها ومنه لبدأت أسنالا فعلا برسل الرموة عندك أم إلة العقرب وقد صلت الصلاة ومثله برد المقار وقد فجر على البدر إذا لي مفرد ذكر أشر بذي وادي لا نفس الأسير وذاني قبل مصنر نبي وفي سيوه وذلك النبتي وبهولا أسير جمع لك والمسؤال والنبتي وبالكابي حرمة على الأمع والأمينة الأمرين وبهولا والناشر لا تاني المكان وبالكبسك بالبودي أو سمقوارنا أو بهولا لكم جمعينا موصول الأسماء إلى المسلمي ولئذا مسؤول يغلبه بالمعداني أولي على وعوالي تصورنا ونون من المسجد أيضا وعند في المسجد يقول الله ديولا الذين من وعبدوا من الرحمن بالذي والله الذي وجومها ولئذا الذين حسنوا ومن وما وأنت سيمان به وقال وقال جاء الجنة وموضي الذي أجدوه ومثل من تمنى سلامي أو من إذا رسول من الأمي وكل هذا له سلا على ضمير أيدي مستمرة والجملة نشيب والذي مسيب لي كمن سلام وشفاة سرقة سنة وقالوا بمرب الخلق أيك ما هو الخلق وصدر وزلق بالرحلة وبعدهم أراب ملقون في ذلك أيك به يستطر وصل ولم يستطر إنصالوا حقك البسط من لي والحق إذا متسر من لي بأعيد متسر من تصبي في لي ووسط من الجنة كذاك حق ما بسجمه بدوك أنت من الأمر وكذا الذي جرى بمنصور جرى مرد الحرب تاركنا بلا فقط فأنا ما تمر تكون فينا وقت زد لجمع كلاتي والآن ولدنا سملاتي ولديرارك بلد الأوبري وتبتسم الستاري وباد العالم علي داخل قلبي والنفس منواني فذكر دواء الكسياني وقل يسر على من بغلبا مضاف أمسك الغربا وحد وآدي إنتني أو تدي وجب بغير مقدر مبتدا أسيد وآخر الخبر كل شيء نذير من النار وأول متتوسالي فائل أنا في أشر ذاتي وكسرى كسب الدنيا قد يجوزون وفيد الرسل وثاني مقدر مدرس خبر ورفعهم مبتدا الإبتداء
المفرد الجميل فرق وإن سوى وأبرز المطلق السلام ليس من الله وأبار في الفاتحة جرنا بنا من خير ويستقر ولا يقول المسلم من خبر ولا يجوز الإبتلاء من أكرم وأباد من محمد لنا ورجل من الكرم لنا ورباد من الخير بالرياض والأشرف بالأخر الآخر وزوجة غير رقمناه حين يستوي الإنسان كذا إذا من قد قدر أنفسي تجمله نصر أمانا مسلم الجدا أو نسيم مسلم الجدا وأنه إن تجره بقلي وتر مسلم لنا قدم المبارك كذا إذا أنت عليه مطمر فيها نبوك نمر كذا إذا يسلك سديرا فأين من الكون سيرا وقبار مسلم مفجا كمالا نيرا محمدا وأخذ ما يلاب جيس كما تقول جنة كما وفي جواب كيف يكون ذلك فشلت من عامل وبدا له الحكم ما في وبدا ومن ما كان باسمه كل سنين وحسنا وقبل حال لا يكون خبر عن الذي مكروه وما تربي الحمد مشروعا وأقال بسني أبي أسراء وحيد ترفع كان تسنر وبل تنسبه كان سيد المرء كان طلبة فاتحة وانفتاوة الأربعة لشبه الأجل ومثل كانت ممثل كاكاتي مدرسة بالعلماء وغير مدرسة بلا كان غير مدرسة بلا وفي جميعها توسط وبرأت وكل سبوت كذاك سمه وبرمنابيا وجبيا مدرسة وما نوسم وبرسة في وادوتا من برحلة وما سواه نكسم في فاتحة لسنة من وليالي الأمير ممول الخبائل إذا تكن نوخر وجروا مدمار الشلين سنفنين نقوم وقد توجد خنقك كما كان صحيح مهتبا ويهديكم ويكون خبر وبدا والبصر وبدا التوحيد من أرض من أمان تقدم ومن مضارع كان منجزم تدور إما لا رسمنا ابنتنا إما أباقنا في الأرض وسبق في الأرض كما في أنت من ينجد ورفع ما تبين بلك أو ببارك وبدا ما ويسرفاق بالنكيرة كبرك لسوا وقتال لتوحيد رمنا ومديرة في سواء النمل وحدود في كسر كان كتواسكين تربر مدري لهذا الوفر كونه بدون أبدا سنة وقتل ربي وكان سخر والكجيل قطر وخلق الأمزج وأزمر الخمس سخر وبدا أصبح فنحسر ومثل كذا في الأسكار فوتر محمد سري وجب كأنسى أسيك يدوات في كذا جعت أخذ واستعمال مدري أوسكا وقدر والرجل منك بعد أسرر وخمس جريدين في أي فلنسر وجريدا نسافر مضمر بأيد القبر وذكر والفتى والقطوات للمين ويسب والملك لإنا أن تلقنا كأنا أسمى الكلمة كإنا ستنرق بأني كوبا ولكن نود ذكري ورائي ذا تذيب إلى في الذي كرت فيه ظهر بدي وأمدا إن طارس لما سري مسرته وزبد فاصل في الإدلاء في بيت التلاوة حيث إنني منكم أو حكي أن قول أخر من الحال كزرت وإنزل وكساروا من بعد في الأول قابل من كمن أولود فإذا إذا بجاءت نقص كيلا نقضت وجه ما تلوي فجر يضرت في ناوي خير قل إن أمد وبدا تزل مبتيتين أو إن رجل ولا يالي ذلان مقنوب فيها ولا من الأول مقرد وقيالي ما كنت إن ذلك سمال لتمزم وكساب لسدم الغبر والقصر ووصل مبدل الغروب من الوئي مالا وكجب وجاري زرنه كمتبان على مسلمين فتنة وأولئك إن لكنا وأن بكرنا والحلوة ومبي بجنا وكل عملوا وأنت لزام لم يزمد وربما استنع عن الفتى ما نأتيك الله والكيل إن لم يكن سوان ولا تلقي والكثير الصلاة وإن توقفنا نقم واسمع وقبر جملة المجد وإياكم بلا ولم يكن ولم يكن تسرقون والآسان مسلمة نفجي أو تنكيسين أو لو قلدوا وقفي فاتعين أدفعك مستفى وسبنا نذرني أمالا إن أجل لكنا كرام كرة أكبر تنسي فيها متقن أمدرئا وكذا تفعل كرامي وراكي بالكرة لا حول ولا قوة وسلم مرفوعا أو مسوبا أو مراقبا وإن فتح ولا نجبا ومفردا ثاني من يجري فضع الجبن
نور بدر وغير مجر وغير رتي لا تبني وصفا ورمي والأصل إلا تذكر لكم الله بما تجد فجر وآتي لما أجد سباني فتلفت الإستواء وشاء في ذنبا في إسكت الخبر إذا نقض مسكتر إن شفي في القلب جزء إذا آني رأى قل أرد وجد دون حاسب وشأمت مع حاجة دار وجعل القدر وأبدأ اللغة التي تسير أيضا كشكة وخبر وقصى في التبليغ ولغار ما بكم والأخلاق هذا تعالى ولكلمة من سواه مدخل مورد وجاويز الوعلى في الوجدة والميدان برسل العلم بمهم الإلواء متقدم وتجميل قبل النجمة وإن ولا نموت أو قسم فتوليس ومسالمة لإلمه فالمجمع ومقاديات من وإكرم ولرأى جنة لما طالبا ممرن من السماء ولا توجسكنا بلا دليل سكت ممرن أمامولي وكذا دون تعتقل إن ولي مصطفى في ولم يسلم بغير ضمن قصف عمل وإن ببذل قصف عمل وأجري القلب قصف ملقى إن رسول من كل إلى سلاسة أو عالم أنت تسرار علم وما لما قل أعلم لك ولسان وسلسلة وإن تعد الوقت بلا همس فارسا به توسل وثاني من مقصد تتفوى به بكل حمد وتعارس به فأخبر الفائل الذي كمرفع أنتاجة من الرجل الفرد وكذا في الفائل فإن ظهر فهو وإلى قدمير الرجل وجريد في الأيام وسيدار اثنين شكرا فبشر ويقال سيد وسائد والفيل غير فتن ويرفع الفائل في الأمر قبل جل من جواب وتعود نسل المنزل إذا كان لي مسقافة الرد وإن من ترجم في النار متصل نقوم بذلك ويبين الرسول والخلق ما قسم في الوجود لا كما شكيل فتنجا والخلق قد يتي بالأسلام ضمير المسجد بجرى وانتاؤ مجمس وسلم من مذكر كدي مزر والخلق في نما فتسا سنور أنا قد جبريل والأصل في الغير يتصل والأجل وقد يوجب بالخلق الأصل وقد يأتي المخلوق قبل به وأخير المخلوق العلم سنزير أو أدمير في الغير مكسر وما في إلا أو به إنما انكسر أكبر وقد به انكسر وشاءنا وقوق ربه أمر شذنو ينور ينوب مقبول في أميل فيما لا قد الخرنين وأول في المتصل في الأخير سبيل وجعله من مضارع فاتحة كيحكي مقلوب في ينتقى وثانية طريقة مطوعة قرر رجل نبنى وثالث الذي بهمس الوصل كالأول جلانه كسولي وابصر أومس كسولته مهلا وادم جكبابة وإن بشكل في فلك جهدنا ومالفا خير لنا ومالفا كآلم عين طريق في تراقض وشبيا وقابل من ظرف أو مصدري أو حرف جر بنيابة الحال ولا ينب وذهل إن وجد في اللفظ مفعول به وقجري وباتفاق قد ينب الثاني من باب كسب ملتبسه من في باب ظن وأرى من أشتهر ولا أرى من أرزق الصدر وما سوى النائب مما خلق بالرفيع النسل له محققا مستفعل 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 إن مضمر اسم سابق بلا شغل عنه بنسب لفظه أو المحل فالسابق انصبه في فعل قدر حسما موافق لما قد قدر والنصب حسم إن تلا سابقهما يختص بالمثل كإن وحسما وإن تلا سابقهما بالابتداء يختص فرفع التسيم أبدا كذا إذا الفعل تلا ما لم يرد ما قبل معمولا لما بدوج واختر الله فيه ولا قسم إله وكذا ذلك بلا قسم لا معمول في المستقيم حولا وإن المكتوب به المقرر به أسس فاتفا مخيرا والرب بغير الذي مرجع وموقع قال ولا مرجع وقسم رجل بحرف جر أو برغة كواسم يجري وسبب الأرباب واسم بالفعل مرجعكما ننصر وقد نسيرة تبعيك وقد الناس الاسم وكذي عالمة للمعاد أن تسلها غير مسر به أو عمل فانسب قبوله إلى نلوح عن خيرنه تدابرته ولازم غير المعاد وهدف لوزم أقل السجاء كنهم قال فلو المضايق أسسا ومن تنسى ولا تنسى
عمر مرفوع عن داري وإن ماته وقد وعد لزمان بالحرب جري وإن الناس بالمجر أمر لنا وأن يتويل ما من الكاهل فيدعو على الفائل من تمام الأمر سارق ولا الرسول بوجه رواه حديث النبي كان مسكوا جواب وارد النسيب وكل ما واقع يكون حاله لسمائين أمر التالي أمام قبل والوحيد من وطن ولكن البصر وأخرى غيرهم الأسمى وعمل ما لم يدبر ما دان سوى الذي مسلم كان سنة ويسير هناك وقت وقت يا هناك ولد المحاولة تطلع بهم من غير ربي لا بركة يكون وقر وآخر يكون وقر وآخر يكون من خبر لي ورمي بابكون مسرعنا والوالدون يقول جيدا أخوة يكرقا المسلم ما سوى سمن من مدر لك عمنا بمثل وفينا وثل سيواقا وصالحا للمكيبنا وكنا معاني بين وعدك سنة سيد وقد ينفعك وعليك الفاتحة والجيد وأبرد الألواق لتقديم مواقف أدرى وسلم غيره أبدا وأخذ من الماكننا وفي سوري تريم فتاوى الخطوة الماء فدرى من فري أدام ومن تسرين كريم من عامل يذاب حيث عنا كاذب قرر المدوح المرانا قبل الاسماء اسمنا قابل ميزونه ما كذالين سوغيري بلدنا وهو عليه الفنور قواسا كم يعنى كسر كاذا قد نسيب هذا جملة كالب كم قاعدات كنا يمسك ممدانه نصر إن أبنا مجران كتوزفا وهو في أمال في مدهير وقتا وإلان ويشهدوا في فاجر بمرضي وليس لي معاشر الكارجون ما قل إسابار مجردوا ولم يسوبيا وسدوا لا أخذنا عليه وجائي ولتوجه ونزائي أرسل الله وكان سجنا في بذر الكاونا فأنزل فانسي بوكيه في كتنا وكان وإلى فاتيه مقدر وأقول وإقابلون وما يقبل مكان إلا فمكانه الجد والمقادر وما سيغمنا إليك مرحبا واشق إذا مكيس مقادر فجمع بأسليه وإسلام وعمير البان وغير صرفي بعد قد تصور بي بالوطي وأقول تصور بي نجر الدكتور في أتنسيبا من النبي ما فجنه آن مكان مصدروا هذا كل بيزمان يمسك الفار ما فلما في نفسي الواطري قبل أبي ما تلقي وشي في سبب سنطلب رابي في القلم ما بسر جبابنا كيف نصفي في القلب ونكو مطر لدي سكن سبان من ذكر بياتي جلن كجيب آوي تكيد مارنا بلسيم ما سننا ما تمام ينسي وابدن جوابنا كيف ما ونسولوا سوى قضوا عن سبيل فيه لما قوا أخذ بسابقين من بيقويات لوجه الناس بودن وأي فرسابقون لما بعد يكون ما لو لما وعد ولدات لو كنت لا نفر بإلا فلا إلا الله وإن ذكر الله لو كنت ما تفر نزير بالأمر تأتي وإذا ما به لسوسني ولستنسي سواه وأنتنا تبريد ما تقول بنا سنة بوكي وتجمي وانسل تخير مجيب وإذي بنا ومن كان دون شيء كان يبقى إلى أمرون ينالي وأخذ من خلصكم نوالي واستجمن جوان كوين فرقا في المدى سنة وارج من دوان سواه جلا آخر سمار غير شوي وأستن نجبان بلا سوخلا وفي أطوبي يكون فتلا وانسل بسرق ويكون كتريد وقت من يواجرون وأخذ جرباه مع حفاني كما وإنا سبابنا وفقنا ساولا تسمى واكل خلقا كسفر اسمع آخر مولد تسيكم مبلغ عليك وأسعب وقد مساكلا مشاقا يغلب لك لا سموس أقا ويسرم جمود ويشرب في ممكن أولين بلا تفر كان بجموديك لا ينبيات وقرش الناس لا ينسق والقلب نوري فلا تسمين ناكل أخنا كواتك وما درمنا كرم عليك وفي كسر نبات تجد الأحوال من أموال بدر علينا من أموال وصيب في مدن الله لا يكرمنا الأخرين سينا وسقنا بها بشرقنا فولمناه قالت لنا نبلا إلا إلا تدرنا أملا أو كنسنا ما له إذا أمجده ملاكه والخلق الصابسين سيقا أسوك نستغرق صرفا قاجر يتهيمه قبل هذا رمنا مول جاجرنا وعمل في أمار في الأخور وما أقرأ لمنا كاتك رضواكا وندرنا وسيد المنتقر في الجوان ومولان وفي عمر من سجاجة وهو يجيب لا تنجيب والمرام ويفرد وعمل في فلاق إلى فينا نستغرق فينا وإلى في الجملة ومر وعمل والأوضاء ومن يعلي تجيب جملة قادر ونحو إليك وعلى يجيب الله سبات وعلى من وعلى وعلى من بعدها المتدى الله مجرد لن متدى وعلى من علي سواه مدما في والنبي مضمرين فيك وعلى الإنساب ما في عمل وعبد من لا تدير بخذ الاسم من بين مدير أكرا يوسف بساكنا قاسم أدواء أريد كورا وعلى من أخلاق تم وعلى تبشير بأد فيها أدنى مؤمن بسيطة وعلى المتعامل وتجاري كان من سلمان أدواء وعلى مناسبان وعلى مقدر معنا وعلى ما تظن أجبا ما كان في أليم لا واجب من شيء توارد أدام الفرق من أكثر وعلى النصيب وعلى البوان بالنصيب لا تسمي لا تقل الجاري وعلم إلها ولا شاهد على مطلب الآن أي ومتى والقبل والآن ومتى في ذلك
حبيب الصفات عبد السكي ومسلم من وعد في حال الإله وما في عبد أسد سنة ونقض الجنيه ودي عن إلى شبيب الفابات وجود سيدات الأرض من الغاسب وقد أحوالا من أجل عليهم أكثر العوام من يسرق أعوام العزيز دعوات يسرق في مدين فأمنه مولود ما يسرق الفاضل وأبوات لما قال من عمل الرسل فأوات تبدلوا وأجمع وقد الإمام جاء فأخذ فأجر فأخذ فلدعت القدور وأفضل دعوة التي أوقات لنا في مطلوب حضور السينا واسر الوان إذا لم ستر ذاك والموت في مطلوب وأطلع الذي مدينة الأواء الشبه المدوم ودوات من به الأرض لنا لما ولمور ولم ولم فارغ وتصبح ليا وكرمت ونعمية ومن المدوم نصدق نسأل أو له لبساني كاسد قريب رجل وأخذ الوقت وأبوسا نجمع سبيل أو تبقى ومسابسا ولا تنسى من الوقت ولا خارج الفرقان كلامان والمؤمن وأبدا وأبدا يا دلاب وأبدا يزوم لازم إلى من غير من وقع والفواد والشهد والشهد يقول لك نفع والجم يوم نجم الحيث وإجلا والمخلف وما كريم خير لازم نحن نقام نفع كريم وجلا والمسيح بالله وأبدا المؤمن وأبدا Terima kasih.
Terima kasih.
Dewa
أولى يكتب الأمور وأطول ومرضوها سبحانه وتعالى نسير ما تخرج ما أسكت راضي كرم الإسلام الكفر حتى قلت ما سكر وجل الغالي إسنار لمن ولا وبلا أم سرني وقال لا ثم يقول لا ولا وقال في لا ولا وقال لي ولا ولا من باها إذا تشاء منكم رحمة لا إله إلا الله وعلى سبل الدنيا كريما وعلى الجنة من على حال الحسن ما به تكمل والمذهب مشيرا بمعود وإجمته بداء وارد فالعرف قلبها في تسنية وتعدل الزمان الدنيا وسلم العين الثلاث اسما عن الإصبعين فأهو بمسك إن سكن العين مؤنثا بدا مكتما بتاء أو مجردا وسكن التالي غير الفتح أو خافف بالفتح فكلا قد روى ومنعوا إصبعنا وذروة وسبية وشاد كسجروا ونكر أو تضطرار غير ما قدمت أو لأناس من تمام مستفعل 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 أفعلة أفعل ثم فعل ثم تأفعل جموع قلة وبعد ذي بكسرة وتأي في كأرجل والعكس جاء كالسف لفعل اسما صح عينا أفعل ولرباعي اسما أيضا يجعل إن كان كالعنق والذراع في مد وتأنيس وعن الأحرف وغير ما أفعل فيه مضطرد من ثلاث اسما بأفعال يرد وغالبا أغنهم فعلان في فعال كقولهم سردان باسم مذكر رباعي بما ثالث الأفعلة عنه مضطرد والزم في فعال أو فعال مصاحبي تضعيف أو إلال فعل لنحو أحمر وحمراء وفعلة جمعا بنقل يدرى وفعل لاسم رباعي بما قد زد قبل لم لم فقط ما لم يضاعف في الأعم ذو الألف وفعل جمعا لفعلة أرب ونحو كبرى ولفعلة فعل وقد يجيء جمعه على فعل في نحو رام ذو اضطراد فعل وشأنه كامل وكمل فلا لوصف كقتل وزمين وهلك وميت به قم لفعل اسما صح لمن فعل والفتح في فعل وفعل قلل وفعل لفاعل وفاعل واسمين نحو عدل وعادل ومثله الفعل فيما ذكر ودم في المعلل من نذر
fa'alun wa fa'latun fi'alun lahuma wa qalla fima ainuhul yaminhuma wa fa'alun aidon lahu fi'alu malam yakun fi lami itilalu aw yakumut afan ma mislu fa'ali dutawa fi'lun ma'afulin fa'bali wa fi fa'ilin wasfa fa'ilin warad kadaka fi unsahu aidonit torot wa syafi wasfin ala fa'lana au unsayaihi au ala fulana wa misluhu fulanatun wa zamhu fi nawi tawilin wa tawilatin tafi wa bifu'ulin fa'ilun nahu kabid yukhasu ghaliban kadaka yantarid bifalin isman mutlaqan fawafa'an lahu walil fu'ani filanun hasol wa sya'afi hudin wa qa'ima amadohuma wa qala fi wairihima wa falan isman wa fa'ilan wa fa'al ghairu mu'allil aini fulanun syamal wali karimin wa bakhilin fu'ala kadali ma dohahuma qaju'ila wa naba'anhu afilahu fil mu'allaman wa mudhafin wa ghairu dakakol fawailun li fa'alin wa fa'ali wa fa'ila ama'ana wikahili wa haidin wa soilin wa fa'ila wa syatafil farisi mama masalah wa bifa'ailat ma'an fa'ala wa shibahu datain au muzala wa bil fa'ali wal fa'ala jumi'ah sohra'u wal adra'u wal qasas wa jal fa'ali yali ghairi din nasab judidakal kursi tasbahil arab wa bifa'ali la wa shibihin tikofi jami ma fauqa salasatir taqa min ghairi ma gawa min humasi juridal akhirat fi bil qiyasi wa rabi'u syabihu bil mazidi qad yudafuduna ma bitamal adad wa zaidal adil rubai huma lam yakulainan isra'ul khatama wa sinawata min kamustaqin azil ifi binal jam'i baqahuma muhil wal mimu aula min siwahu bil baqa wal hamzu wal ya mislu insabaqa wal ya alal wa wadifin jama'ata ma kahaisakunin fawa hukmul khutimah wa khayaru fi zaida saronda wa kulli ma dohahu kalalanda fu'ailatin anisulasiya ida sokotauna hukulayin fi koda fu'ailun ma'afu ailin lima fakola jalin niramin duraihima wa mabiri mutajami usil ila amsilatil asirisil wajaidun tawidul yakob torob ikana batul ismi bihi man kadaw wa haidun anil qiyasi kullu ma khalaqa billah bainahuma rusima bidriya tasir min qabli alam tanisi aw man tadil matun madam kadaka mama data afarin sabat wa masasan rona wa mabil ta'ab wa alibutan isi hazumuda wa ta'umun basilaini muda kadal mazidu akhiran linasabi wa aluzul mudafi wal murakabi wa kalaziyat tabalana mikali arba'in tabarana wa qalihim fi salamata ala tasyatin au jamin tasyihin jala wa alibutan isi tulqasim mata jala arba'in yaskuda wa ila tasir mubar ghairi baina kubaira fadwal kubairi wa duriyatin sanyanan kulim fakimatan sohir wa matan tusik wa syarafi'i demi Allah utim jadiin damai tasirin kulim wa alibusan dimajid yujalu wa dalam asmi yujalu wa kamil kamus tasiri malam yang Allah talisan sangkama wa
Sim
ونبي والمؤمن والحمد والكون أسر نستعين وزائد والإيمان ونزال ورجل يقوى وما به وما وقنا أنتم سابق وسنسلام تاسم والحق وقنا أنتم ولا عليك أصمين أرمن الله ونبي الله ونبي وفي المجال ونبي وفي الطورة والجسد والطورة والواقع ولم ترون في الإشارة المستقيم والمجال ونبي تبات ونبي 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 سكتنا يا سبحانه يا سبحانه مساجد والكبير والمنوار سرمي أربعة نموذج والمسجد الواقع سوراسي كذا واقع وبيسير بالنسبة وسوام بالفتن والنام جوال يقتلوا بالنسبة ومسار وفرقنا للمولى وبيرنا وبيرنا ونسمع الكتاب وبيعي ما هو نقبل من بلا الوالد ربي بالوالد فلساني كان وقوي Malam seribu bintang, hias bulan purnama nan terang. Kami hanyalah insan musang yang melekat di emas gemilang. Guru, dalam kebutaan kami tak tahu pengetahuan. Kau datang untuk memberikan harapan.
saat kami tak tahu tujuan, di saat kami tak tahu kebenaran, dari hati kami memuji, dari bibir kami berterima kasih atas semua jasa yang kau beri. Di setiap waktu dirimu mendidik kami, kenakalan kian menjadi hiasan, berlagak tak menghiraukan itu kebiasaan, tapi kau tetap tegar untuk mendidik kami yang belum bisa mawas diri. Guru, maafkanlah kami dan bisa melukiskan air mata, melukiskan hati yang terluka, bersusah payah tanpa mengharap sedikit pun upah. Sobat, apakah kau tak ingat di saat selimut tak lagi menghangat, dahi pun bercampur keringat, ia relahkan siang malamnya untuk mendidik, memberi semangat kepada kita yang buta untuk berbuat. Guru, sekali lagi maafkanlah kami, maafkanlah kami, maafkanlah kami. Ustadzuna ya ustadzana, anta bina qad adabtana wa 'allamtana syari'atal Islam. Jazakumullah ahsanal jaza, khairan katsira. Untuk teman-teman kami yang tercinta, saksikan guru dan kedua orang tua. Jangan kau bangga lantaran kalian bisa menghafal dan memahami alfiah. Jalan masih panjang, hidup pun tak semudah yang kita bayangkan. Gawai terjal nuansa kehidupan, langkah panji harapan, raih terus kunci kesuksesan, pegang teguh iman dan ketakwaan, dan jangan kau lupakan arti sebuah persahabatan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillah.